واحد القصة كتقول أن فتاة شابة كانت كتعيش في دوار صغير، وكانت معروفة بجمالها الكبير. الناس في الدوار كانوا يقولوا أن الجن العاشق تعلق بها، وهذا الشيء بدا يبان عليها من خلال التعب اللي كان يظهر على وجهها، والمرض اللي ما كانش عنده تفسير طبي. الفتاة كانت تسمع أصواتا غريبة في الليل، بحال شيء حد يهدر معها، وكانت تشوف أحلام مرعبة فيها مخلوقات غريبة تحاول تقرب ليها. مع الوقت بدأت تلاحظ أن الأواني في الدار تتحرك بلا سبب، وحتى الملابس ديالها تلقاها متبدلة بلا ما تلمسها. العائلة ديالها قررت تجيب فقيه باش يقرأ عليها الرقية الشرعية. مالي بدا الفقيه يقرأ القرآن، الفتاة بدأت تصرخ بصوت غريب، بحال شيء حد آخر يهدر من داخلها. الفقيه قال أن الجن العاشق كان متعلق بها بزأف وما بغاش يخرج بسهولة. الرقية استمرت أياما طويلة، وكانت الفتاة تعيش لحظات صعبة بزأف، ولكن مع الوقت الجن خرج، والفتاة رجعت لحياتها الطبيعية. الناس في الدوار بقوا يهضروا على هذه القصة لسنوات، ويقولوا أن الجن العاشق كان يحاول يحتفظ بها بأي طريقة. هذا النوع ديال القصص يبقى غامض ومثير، وكيخلينا نتساءل بزأف على العالم ديال الجن والأشياء اللي ما كنقدروش نشوفها. إذا عندك شي رأي ولا تجربة مشابهة، شاركها معي.